عيادة الموتوسيكلات. سلسلة جديدة هنتكلم فيها ان شاء الله عن ازاي تكشف عن الموتوسيكل بتاعك وانت بتشتريه، سواء كان زيرو او مستعمل، واهم الاجزاء اللي في الموتوسيكل. يقدمها لكم اخوكم محمود سولو. ويلا بينا نشوف اول مريض معانا في حلقة النهارده، الا وهو الجنط. ده اللي هنتكلم فيه ان شاء الله حلقة النهارده، ازاي تكشف على الجنط بتاعك بتاع الموتوسيكل وانت بتشتريه. بس قبل ما نبدا خلينا نجاوب على سؤال الحلقة اللي فاتت، الا وهو ايه الفرق بين الجنط ده الالومنيوم اللي هو شكله كده والجنط التاني اللي هو السلك. الفرق ان الجنط السلك دوت بيستحمل صدمات اكتر، عشان خاطر بيبقى فيه سلوك كتير، فالخبطه بتبقى او النوره بتبقى متوزعه على السلوك دي كلها، فبيبقى مخفف الحمل شويه. وثانيا بيبقى مجهز ان هو يمشي في الطرق الغير ممهده اكتر. بس الجنط دوت اللي هو الالومنيوم حلو عشان اخف وصيانته اسهل وكشكل كمان احلى. يعني انا بفضل الجنط الالومنيوم دوت عن الجنط التاني. طيب ازاي بقى تكشف عن الجنط بتاعك وانت بتشتري موتوسيكل؟ اول حاجه لازم تتاكد ان الجنط مطبع مع الفرده بالشكل دوت، ما يكونش فيه عوج كده او حته مايله لبره كده دوت، فيه ما يكونش فيه اي نقرات، عشان دوت بيتاثر في الجنط، بيخلي المكنه تحدف منك وانت بتجري. فتلف الفرده كده، تبدا تعاين بعينك تشوف الجنط دوت معوج ولا سليم ولا كذا. تاني حاجه تبص في الجنط نفسه، تمام، تشوف الجنط دوت مشروخ، وفي السره بتاعت الجنط اللي جوه ديت تشوف لو فيها شرخ، فاهم، او كسر او حاجه شبه كده، عشان كل ده خطر جدا، لان دي ما فيهاش هزار. ده لو اتفتح او اتكسر او حصل فيه حاجه انت باي باي. لازم تتاكد من ده كويس قوي، لان كمان الجنط الغلطه فيه بفور. بس دي كانت حلقه النهارده عن الجنط. بما ان احنا خلصنا الجزء التحتاني ده، خلينا بقى نطلع الجزء الفوقاني بدايه من المساعد. دي هتبقى الحلقه الجايه ان شاء الله، انا هتكلم فيها عن المساعد. وسؤال الحلقه الجايه هو في نوعين من المساعدين. في مساعد النص اللي هو بيبقى في نص الموتوسيكل دوت السبور، في نوع تاني من المساعدين اللي هو بيبقى مساعد في كل جنب من الموتوسيكل. تفتكروا انه احسن او ايه الفرق ما بينهم؟ اللي عارف يكتب تحت في الكومنتات، واللي مش عارف يستنى الحلقه الجايه هنتكلم فيها ان شاء الله عن المساعدين وازاي تكشف عن المساعدين بتاعتك، سواء الخلفيه او الاماميه. وبس كده. ما تنساش يا صاحبي تعمل لي فولو عشان نشوف كل جديد، وما تنساش ان الرجوع المختص شيء لابد منه عشان تبقى ضامن ان انت بتحط فلوسك في البايك الصح. ودي كانت حلقه النهارده من عياده الموتوسيكلات.